السلام عليكم، انا سميتي زياد من مراكش، تنتريني ال bodybuilder و calisthenics. وواحد النهار كنت تنتريني لا الالياح، هزيت الثقل وهي طرا ليا واحد تمزق في الكتف ديالي، بحال شي تمزق فيه، وما بقاش كنت تنهزو في l'entraînement، مابقيتش تنهزو ولا تنهز الثقل. صافي ولا نعاود هاد ال plan. واحد الصديق ديالي نصحني نجي لهاد ال centre ديال التشريع. الحمد لله، بعد ثلاث حصص حسيت بتحسن مزيان، ودرت الوخم بالإبر. شحال من حاجة كاينه هنا، المساج، كاينين بزاف الحوايج، والحمد لله داكشي زوين، حسيت بتحسن الحمد لله في الكتف ديالي. شكرا. شكرا. شارع الأمير مولاي عبد الله، عرصة باطا، إقامة ميمون، محل رقم 28 بجانب حمام السلامة، مراكش كيليز. اتصل بينا دابا وخذ موعدك وخلي صحتك ترجع لطبيعتها بالطريقة الصينية.